السلام عليكم اخوان والاخوات، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا اليوم في درس اليوم اللي غادي يكون بخصوص لا بروبوزيسيون سوبوردوني سيركونستانسييل دو كونسيسيون. اول حاجه غادي نحاولوا نتعرفوا على هاد لا بروبوزيسيون وشنو هما الوسائل اللي كنستعملوا فاش كنبغيو نعبروا عليها، وكيفاش كنعرفوا بان عندنا بروبوزيسيون كونسيسيون دو كونسيسيون او بيان كونسيسيف. اذا باش تفهموا معايا هاد الدرس مزيان تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر، وما تنساوش الدعم ديالكم، دعموني بالاشتراك واللايك، وإلا عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم. اذا غادي نشوفوا اول حاجه كيسكون بروبوزيسيون سوبوردوني سيركونستانسييل دو كونسيسيون. غادي نتعرفوا على هاد لا بروبوزيسيون شنو كتعني. اذا باش غادي نعرفوا هاد البروبوزيسيون بان عندنا بروبوزيسيون سوبوردوني دو كونسيسيون، كيكون عندنا واحد البروبليم لوجيك. شنو كتعني بروبليم لوجيك؟ يعني كتكون واحد الحاجه غير منطقيه. انا غادي نعطيكم هاد المثال باش تفهموا. كيكون عندنا واحد لاكوز، نورمالمون خاص تكون عندنا كونسيكونس، خاص تكون عندنا واحد النتيجه اللي كتبع هذاك السبب، ولكن حنا في هاد لا بروبوزيسيون كونسيسيف كنلقاو العكس، كنلقاو واحد الحاجه ايلوجيك. مثلا عندنا il y a du soleil، normalement خاص يكون الصهد il fait chaud. il y a du soleil donc il fait chaud، ولكن حنا في لا كونسيسيون كنلقاو il y a du soleil mais il fait froid. يعني بحال لقينا العكس ديال داك العكس ديال شي حاجه اللي هي منطقيه. نورمالمون خاص يكون الحراره، ولكن حنا قلنا il fait froid يعني كاين البرد. اذا هذه هي لا كونسيسيون. كتكون هذيك لا فراز الاولى كي امبيش لا دوزيام فراز، يعني ما كيكونش عندنا اللوجيك في واحد الجمله، بحال كنقولوا تضاد او لا تعارض. يعني هذا هو المفهوم ديال لا كونسيسيون بروبوزيسيون سوبوردوني دو كونسيسيون. غير هي الجمله الاولى والجمله الثانيه كيكون عندهم علاقه بيناتهم، ماشي بحال لوبوزيسيون. لوبوزيسيون كتكون الجمله الاولى مستقله على الجمله الثانيه. مثلا فاش كنقولوا احمد regarde la télévision مي ساره مثلا جو لو فوتبول او لا العكس. دونك هنا لو سوجي لي سوجي ديفيرون، يعني ساره مختلفه على احمد. باغ كونطخ في هاد لا بروبوزيسيون سوبوردوني دو كونسيسيون كيكون عندنا لا فراز الاولى ولا فراز الثانيه كتكون بيناتهم علاقه. هذيك لا فراز الاولى كتاثر لنا على لا فراز الثانيه، على النتيجه ديالها. دونك هذا هو المفهوم ديال هاد لا بروبوزيسيون هذه. غادي ندوزو كومون اكسبريمي لا كونسيسيون، كيفاش نقدروا نعبروا على هاد لا كونسيسيون، شنو هما لي زوتيل اللي كنستعملوا. الوغ عندنا اول حاجه لي زادفيرب بلس مي، كنستعملوا هاد لي زادفيرب هادو وكنستعملوا حتى مي. دونك ركزوا معايا مزيان. بالنسبه لهاد لي زادفيرب كاينه سوبوندون، نياموان، toutefois mais pourtant mais quand même. هاد مي كون ميم حتى هي كنستعملوها. غير هادو فاش كنستعملوا هاد لي زادفيرب هادو فكيكون موراهم لانديكاتيف، يعني لو فيرب اللي كيكون من مور هاد لي زادفيرب كيكون مصرف لو مود انديكاتيف. غادي نشوفوا اكزامبل. on emploie هادو pour exprimer une restriction et une concession. يعني هادو كنستعملوا restriction كنستعملوا ديجا فيه الانديكاتيف لو مود انديكاتيف. عندنا هنايا اكزامبل il a beaucoup étudié néanmoins il n'a pas réussi son examen. دونك هنا il a beaucoup étudié يعني درس جيدا، ولكن في النتيجه نورمالمون النتيجه اللي هي منطقيه خصو ينجح في ليكزامان ديالو. مي هنايا شفنا il n'a pas réussi son examen، دونك هنا عندنا لا كونسيسيون. الوغ استعملنا néanmoins، وإلا شفتوا لو فيرب il n'a pas، عندنا لو فيرب avoir صرفناه في لو مود انديكاتيف. n'a pas réussi هنا عندنا لو باسي كومبوزي في الانديكاتيف، يعني ما درناش شي مود اخر، درنا لو مود انديكاتيف. دونك هاد لي زادفيرب هادو دائما كيكون معاهم لو مود انديكاتيف، ما كنديروش لو مود سبجونكتيف. اذا غادي ندوزو نشوفوا. باردون كيتعكس ليا هاد المهم عندنا عاوتاني نقدروا نستعملوا ميم سي و مالغري. هاد ميم سي فاش كنديروها كتكون موراها حتى هي لو مود انديكاتيف، وفاش كنستعملوا مالغري كتكون موراها نون، ما كيكونش موراها فيرب. انتم غادي تشوفوا معايا لي زيكزامبل. عندنا mais pourtant alors que, même si on emploie mais pourtant alors que pour rectifier une affirmation. هنايا هاد une affirmation دائما le mode indicatif كنستعملوه باش نعطيو une affirmation.
alors c'est pour ça هاد les adverbes كنستعملوا معاهم le mode indicatif. عندنا هاد l'exemple هذا elle a bien étudié pourtant elle a raté son bac. هذا بحال l'exemple الاول استعملنا pourtant elle a raté son bac. elle a raté في le passé composé donc le mode indicatif. alors هاد les adverbes دائما غادي تستعملوا معاهم le mode le mode indicatif. غادي نشوفوا تاني حاجه اللي كنعبروا عليها اولا اللي كنستعملوها في لا بروبوزيسيون سوبوردوني كونسيسيف. غادي نشوفوا لي كونجونكسيون. الوغ بالنسبه لي كونجونكسيون هانتوما شوفوا معايا هاد ليكزامبل هذا باش غادي تعرفوا الفرق. عندنا je suis fatiguée cependant je ne dors pas. alors هنا استعملنا cependant c'est un adverbe استعملنا معاه le verbe je suis في le présent de l'indicatif pardon في le passé composé de l'indicatif يعني le mode indicatif. الا درنا bien que الا درنا هاد الكونجونكسيون bien que شنو كتلاحظوا ان هذاك لو فيرب être صرفناه في لو مود subjonctif. درنا bien que je sois fatiguée je ne dors pas. alors les adverbes قلنا كنستعملوا فيهم لو مود انديكاتيف ولكن الا استعملتوا bien que هاد الكونجونكسيون bien que فهنا كتستعملوا ضروري لو مود سوبجونكتيف. ضروري هذاك لو فيرب غتصرفوه في السوبجونكتيف ماشي في الانديكاتيف. دونك هذا هو لا ديفيرونس بين bien que وبين هذاك لي زادفيرب. هنا عندنا غادي نعطيكم غير جوج ديال المود سوبجونكتيف وغنعطيكم هاد جوج ديال المود انديكاتيف باش تعقلوا عليهم وتبقاو تخدموا بهم باش ما تلفوش بزاف. هما كاينين بزاف ديال لي كونجونكسيون اللي كيتستعملوا في هاد لا بروبوزيسيون ولكن انا حاولت نعطيكم جوج باش تسهل عليكم باش حتى الا بغيتو تحفظوهم يجيوكم ساهلين. مثلا عندنا في هاد ليكزامبل احمد va aller à la plage bien qu'il pleuve. إذا هنا استعملنا bien que plus subjonctif. هنا le verbe pleurer صرفناه في subjonctif présent. غادي نشوفوا كاينه bien que وكاينه quoique. alors أحمد va aller à la plage quoi qu'il pleuve. donc حتى هنا quoique استعملنا معها le mode subjonctif. بالنسبه لهاد لا فراز اللي كيكونوا هكا تقدروا تبداو بلا فراز برينسيبال تقدروا تبداو بالاخرى. نقدروا نقولوا bien qu'il pleuve احمد va aller à la plage ولا quoi qu'il pleuve احمد va aller à la plage. donc c'est le même chose. تستعملوا زعما اللي بغيتو. غادي ندوزو نشوفوا هاد لي فراز الثانيين. عندنا احمد va aller à la plage alors qu'il pleuve. اذا هنا alors que شنو كتلاحظوا استعملنا لو بريزون il pleut. دونك ما غاديش نستعملوا فيها السوبجونكتيف alors que دائما كتستعملوا معها لو مود انديكاتيف. عقلوا عليها ما ديرولهاش لو مود سوبجونكتيف واخا فيها كو كيكون تابعها لانديكاتيف لو بريزون دو لانديكاتيف. المهم ماشي ضروري لو بريزون سولون لا فراز زعما لو مود كيكون انديكاتيف ماشي سوبجونكتيف. عندنا احمد va aller à la plage même s'il pleut. اذا bien que quoique plus subjonctif alors que même si plus indicatif. اذا نتوما غتحاولوا تختاروا اللي بغيتو. الا بغيتو تغامروا شويه استعملوا bien que quoique الا كنتو ضابطين subjonctif. سينو استعملوا alors que même si اللي كنستعملوا فيهم غير لو مود انديكاتيف. هما هادو bien que هادي كنديروا معها subjonctif quoique que subjonctif باردون. هاد quoique زدت انا هاد que راه غير quoique غير غلط. كاينه bien que quoique كاينين وحدين اخرين تقدروا تشوفوهم في الكور اولا ولكن انا عطيتكم هادو باش يجيكم ساهلين وصافي. يعني اغلبيه كناخذوا هكا يعني جوج ديال لي كونجونكسيون كنبقاو نخدموا بهم سوا بلو مود سوبجونكتيف سوا بلو مود انديكاتيف. غادي نشوفوا عندنا طريقه اخرى باش كنعبروا على لا كونسيسيون بروبوزيسيون دو كونسيسيون. عندنا avoir beau plus infinitif. اذا كنصرفوا لو فيرب avoir وكنزيدوا حداه بو ولكن موراها كيكون ضروري لو فيرب à l'infinitif. يعني بحال هاد ليكزامبل هذا j'ai beau être fatigué je ne dors pas. alors ما نقدروش نقولوا je ne dors pas j'ai beau fatigué ما جي بو اتر فاتيغي. هذه ماشي انكوريكت يعني ما ديروهاش. دائما كتبداو بافوار بو في الاول ديال لا فراز وعاد كتكملوا الجمله. دونك جي بو اتر فاتيغي جو نو دور با. الوغ هنايا لو فيرب افوار كما كان كتصرفوه كديروا حداه
نقدر نقول جي بو فاتيغي او لا tu as beau fatigué et là etc. المهم لو فيرب افوار كامل. غير هنا واحد لا remarque soit que ce soit le personne soit la personne pardon que ce soit الا كان soit fille soit garçon كنقولوا بون ما كنقولوش جبال مثلا. الا كانت بنت ما تقولش جبال، دائما كنستعملوا بو بلس انفينيتيف. عندنا كذلك كنستعملوا مالغري او لا اون ديبي دو باش نعبروا على لا بروبوزيسيون دو كونسيسيون. غير هو هاد مالغري او اون ديبي دو كيكون تابعهم غروب نومينال، ما كيكونش تابعهم فيرب. الا بغيتو تستعملوا مالغري او لا اون ديبي دو ضروري كتحولوا هذيك لا فراز، ما كديروش فيها لو فيرب، كديروا فيها غروب نومينال كيكون تابعها ان نون. مثلا عندنا هنا مالغري لا بلوي nous irons à la plage. ما غاديش نقولوا مالغري كيل بلو. اتونسيون ما تستعملوش مالغري كو باسكو راه ماشي صحيحه. ما كان هي الاغلبيه كيقول لك يعني ما صالحاش، من الاحسن ايفيتيوها. الا بغيتو تستعملوا مالغري غادي تستعملوا مالغري بلس ان نون malgré la pluie ou en dépit de la pluie nous irons à la plage. دونك هادو هما اللي تستعملوا. ما تستعملوش malgré que، كنصحكم ما تستعملوهاش لان اغلبيه يعني هي ما صراحه ماشي منطقيه. الا بغينا نستعملوا مالغري غادي نديروا مالغري بلس غروب نومينال. دونك هادو هما عطيتكم هادشي مختصر باش تعرفوا هاد لا بروبوزيسيون سوبوردوني دو كونسيسيون. كاينه مالغري دو مالغري اون دي بي دو كيتبعهم غروب نومينال. كاينه افوار بو بلس لو فيرب ا لانفينيتيف. كاين bien que quoique plus subjonctif وكاين alors que même si plus indicatif. دونك هادو هما اللي تعقلوا عليهم ساهلين باش ما تعمقوش بزاف باش ما تلفوش. صافي هادشي اللي كاين في هاد الكور هذا. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا منه ونتلاقاو ان شاء الله فيديو مقبل. الى اللقاء.